الحين انا وانت بننافق. ب 1700 الليله. لا تضحك، اقسم بالله تشاخر ورب النعمه بافيان، لانك انت تحب الغالي واضربك بالغالي، ما عندك اي مشكله. اهم شيء لو حضنتك بالغلط. والله بنام على الارض. لا والله حاشاك. انت ضيف داخل على راسهم ما عليه. يقولون شيء. حاشاك. اسمع ارمي عليك الكاب. عشان ما يقولون انه شيء. انت ترمي عقال انا ارمي كاب. عزيز مين عزيز؟ انا اسامه. لا اوكي يلا. مقامه. ايه الفندق فل. ما إيه. في والله، ما في ولا غرفه. ايه والله تبغى نروح ندور فندق؟ ندور. لا والله. لا والله. لا والله. إلا. لا. خلينا ننام يا رجال. لا واو إيه لعبتي دي. شوف خلاص اسمع والله انا معاك. تموت. هذا فراشي. اسمع. الفندق مليان، كله وزراء، كله مجلس شورى، بكره مع سلمان بن عبد العزيز. خلاص بحط مخدات بيني. ها شوف بيننا مخدات. يا حبي النظام مو كذا، مو عشان مخدات. تخاف؟ لا والله. ها. لا الحين اكبر من كذا يا حبي، بس عشان ما تشاخر علي. قول انك خايف. ابا يا اخي شوف النايم. فكنا من السناب خلاص. يا ابن الحلال والله شوف فين بلكونه نايم يا ابني. ايش بك انت؟ ابغاك تاخذ راحتك والله، بس تكلم بحرمتك تقول لا انا بنام. ترى زوجتي مو حبيبتي، انا حبيبي انا بنام خلاص قفلنا الموضوع. شغل اني انام على نفسها وتنام على نفسها. خليني انام، ما قصدي شيء ثاني. والله يا شيخ لب خوي ما يخلي خويه. غلط شو ما انقلع. خلاص اسمع بسكر علي انا، انقلع هنا والله يلعن. يا اخي ذا شخير ولا جلد كرسي. نبغى ننام يا ادمي. يا الله. خلاص يا بيبي